الإلغاء أحبائي الذي يقع في الأفعال المتصرفة يقول إما إذا وقع الفعل وسطا أو آخرا. وسطا نحو زيد ظننت قائم، تلاحظون ظننت وقعت في وسط الجملة الاسمية أي متوسطة بين المبتدأ والخبر. أو آخرا نحو زيد قائم ظننت. وهنا نذهب إلى الهامش رقم 1 يقول ظاهر هذه العبارة أن الإلغاء جائز في كل حال ما دام متوسطا أو متأخرا، وليس كذلك. إذن أيضا يعترض يقول أن الإلغاء لا يجوز دائما، يعني إذا وقع الفعل الناسخ متوسطا أو متأخرا فهنالك 3 أحوال للإلغاء. أي الإلغاء الذي تكلمنا عنه في المقطع السابق وقلنا ينتاب النواسخ الفعلية القلبية التامة المتصرفة عندما يعني يؤدي إلى إبطال العمل لفظا ومعنى لا لمانع. وقلنا التوسط أو الوقوع في الأخير أي أن تقع وسطا أو آخرا. يقول إذا وقعت كلام الشارح، المحقق يقول كلام الشارح أيضا يوهم أنه متى ما وقع الفعل وسطا فهو ماذا؟ أو آخرا فهو يعني يلغى. ويقول الأمر ليس كذلك، إذا وقع وسطا أو آخرا فهناك 3 أحوال. من الذي يقول؟ الشيخ المحقق محمد محي الدين عبد الحميد. هنالك تلاحظون قال فهنالك 3 أحوال في الهامش، هذه 3 أحوال، وهذا أمر مهم وحقيقة جدا مهم وجدا حقيقة ينمي قدراتنا العقلية وقدراتنا اللغوية. أحبائي صدقوني والله أريد لكم أن تنمى قدراتكم الإعرابية اللغوية، فدعونا نقف عند هذه المسائل. يقول هنالك 3 أحوال للإلغاء إذا توقع الفعل وسطا أو آخرا. الحال الأول يجب فيه، يعني يجب فيه الإلغاء، وحال يمتنع فيه الإلغاء، وحال يجوز فيه الإلغاء. وتلاحظون ثمة فرق ما بين الوجوب والامتناع والجواز. فأما الحال الذي يجب فيه الإلغاء فله موضعان. إذن ما يجب، أرجو أن تسجل في السجلات لديكم، دونوها أيها الأحبة، دونوها كل بطريقته الجميلة اللطيفة. كل طالب له طريقة، أنا متأكد كل طالب منكم له طريقته، له فكرته، له صياغته، له كلماته وتعبيراته. وأنا حقيقة أتأمل فيكم الخير الكبير، أتأمل فيكم الخير الكبير. يقول أما الحال التي يمتنع فيه الإلغاء، يجب فيه الإلغاء. الحال الذي يجب فيه الإلغاء فله موضعان. أحدهما أن يكون العامل مصدرا متأخرا. أي العامل ماذا؟ يعني أن يكون الناسخ الفعل التام يكون مصدرا متأخرا، يعني لا يأتي بصورة الفعل ماضي مضارع أمر، بل يأتي بصورة المصدر ومتأخرا واقعا في الأخير. نحو عمرو مسافر ظني. تلاحظون عمرو مسافر ظني. تلاحظون هذه ظني أين وقعت؟ ظني جاءت أولا، جاءت ظن مصدر من فعل ظن، وليس ظن أو يظن أو ظن، بل جاء المصدر ووقع أخيرا. إذن هذا الموضع يجب فيه الإلغاء. يقول فلا يجوز الإعمال هنا لأن المصدر لا يعمل متأخرا. المصدر لا يعمل متأخرا، وهذه ملاحظة مهمة يعني ضعوها في أذهانكم دائما. كل مصدر، احنا أليس لدينا قاعدة تقول المصدر يعمل عمل فعله؟ إذا كان الفعل متعدي فالمصدر يتعدى أيضا. متى هذا الأمر؟ إذا كان المصدر مقدما. أما إذا وقع متأخرا فلا يعمل المصدر، يكون عاملا ضعيفا. إذن الموضع الأول أن يكون العامل مصدرا متأخرا، يكون العامل مصدرا متأخرا، نحو قولنا أو قولك عمرو مسافر ظني، فهنا لا يجوز الإعمال لأن المصدر لا يعمل متأخرا. الموضع الثاني لوجوب الإلغاء أن يتقدم المعمول وتقترن به أداة تستوجب التصدير. أن يتقدم المعمول وتقترن به أداة تستوجب التصدير، أي تستلزم التصدير، أي حقها التصدير أو لها الصدارة في الكلام. نحو قولنا لزيد قائم ظننت،
تلاحظ هنا لزيد قائم ظننت، الفعل وقع في الأخير أحبائي، والمعمول طبعا المعمول ما هو؟ يعني المفعول الأول زيد، والمفعول الثاني قائم، أساسا كان مفعول به، لكن لما تأخر الفعل واللي هو العامل واتصلت بالمعمول الأول، يعني أداة تستوجب التصدير أي الصدارة في الكلام، هي لام الابتداء لها الصدارة في الكلام، فهذا هنا حقيقة يجب الإلغاء. هذا الثاني أن يتقدم المعمول وتقترن به أداة، أي ماذا؟ تدخل عليه، تقترن به أي تدخل عليه، تسبقه أداة تستوجب التصدير أي لها الصدارة في الكلام. وهذه هناك قولنا لزيد قائم ظننت، وهذه اللام لام الابتداء من حقها أن تتصدر الكلام. وأما الحال الذي يمتنع فيه الإلغاء، هسه هنا انتهينا من حال يجب فيه الإلغاء الأول والثاني، له موضعان قلنا أول وثاني. أما الحال الذي يمتنع فيه الإلغاء فله موضع واحد، وهو أن يكون العامل منفيا، نحو قولنا زيد قائم لم أظن، زيد قائم زيدا قائما لم أظن، فلا يجوز هنا أن أقول زيد قائم لم أظن، لئلا يتوهم أن صدر الكلام مثبت، لأن الظن هنا يشمل الجملة والظن منفي، فهنا لا يمكن أن أقول زيد قائم لم أظن، بل يجب أن أجعل الجملة معمولة للفعل الناسخ لأنه منفي، لأنني إذا جعلتها مرفوعة هذا راح يوهم بأنني لا أقصد به النفي، في حين أنا في داخلي أنا أقصد أن الظن واقع على زيد قائم. إذن أما الحال الذي يمتنع فيه الإلغاء فله موضع واحد، وهو أن يكون العامل منفيا، نحو قولك زيدا قائما لم أظن، فلا يجوز هنا أن تقول زيد قائم لم أظن، لئلا يتوهم أن صدر الكلام مثبت والحال أنه ماذا؟ منفي. ما عدا هذه المواضع الثلاثة يقول يجوز الإلغاء والإعمال فيما عدا ذلك، يجوز الإلغاء والإعمال فيما عدا ذلك. أعود إلى المتن. وإذا توسطت يقول هكذا: فقيل الإعمال والإلغاء سيان، وقيل هناك من يقول الإعمال أحسن من الإلغاء، وإن تأخرت فالإلغاء أحسن، وإن تقدمت امتنع الإلغاء عند البصريين. أحبائي، مختصر الكلام، إذا وقع أحد هذه الأفعال الناسخة وسطا أو آخرا، أحبائي وسطا أو أخيرا، فالإلغاء أولى، وهذا ما اتفق عليه النحاة. الإلغاء أولى وهذا ما اتفق عليه النحاة. وعلينا أيضا أن نلتزم بهذه الأمور التي ذكرها، الأحوال الثلاث التي ذكرها المحقق محمد محي الدين عبد الحميد، لأنها مفيدة ونافعة. حال يجب فيها الإلغاء، حال يمتنع فيه الإلغاء، وحال يجوز فيه الإلغاء، وشرحناها ووقفنا عندها. أما إذا أيها الأحبة بقي شيء وهو من الطبيعي والبديهي، إذا وقع أحد هذه الأفعال الناسخة في بداية الجملة، فماذا سيكون؟ يعني سيجب فيه الإعمال، يجب فيه الإعمال ويمتنع الإلغاء والتعليق. وهذا كما تقول عند البصريين، يعني هم أهل النحو، واضح؟ وإن تقدمت أي الأفعال الناسخة، وإن تقدمت أي الأفعال هذه الناسخة امتنع الإلغاء عند البصريين، فلا تقول ظننت زيد قائم، بل يجب الإعمال، وأقول ظننت زيدا قائما. أما إذا جاء في لسان العرب أي من كلام العرب ما يوهم إلغاءها متقدمة، أي يعني يأتي فد شيء من كلام العرب، بيت شعري، نص نثري، فيه ماذا؟ فيه فعل أحد هذه الأفعال الناسخة وجاء مؤولا، يعني جاء متقدما في صدر الكلام وقع، ولكنه جاء يبدو أنه ماذا؟ ملغى، فهذا ماذا عند النحاة؟ هذا يؤولونه على إضمار ضمير الشأن، كقول الشاعر الشاهد رقم 129: أرجو وآمل أن تدنو مودتها، وما إخال لدينا منك تنويل،
أرجو وآمل أن تدنو مودتها وما إخال لدينا منك تنويل. أرجو وآمل أن تدنو مودتها وما إخال لدينا منك تنويل. طبعا إخال أو أخال هذا مضارع خاله، وهذا البيت لكعب بن زهير في قصيدته البردة التي قالها في مدح رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم واستعطافا أيضا، والتي مطلعها بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يفد مكبول، وما سعاد غداة البين إذ رحلت إلا أغن غضيض الطرف مكحول، تجلو عوارض ذي ظلم إذا ابتسمت كأنه منهل بالراح معسول، إلى آخر القصيدة. من هذه القصيدة هذا البيت الشاهد رقم 129: أرجو وآمل أن تدنو مودتها وما إخال لدينا منك تنويل. طبعا هذا بحر البسيط، فتلاحظون قال وما إخال لدينا منك تنويل. أرجو فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الواو، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. وحقيقة سئلت قبل ساعات اليوم سئلت عن مواضع التي يجب فيها استتار ضمير الرفع، متى يستتر ضمير الرفع وجوبا ومتى يستتر ضمير الرفع جوازا. أقول هنالك 4 مواضع يستتر فيها ضمير الرفع وجوبا، سآتي عليها في المقطع القادم إن شاء الله.